متابعينا، اليوم احنا يم قصابة قصي الجبوري، حنشوفكم تحضير النقانق خطوة بخطوة، شلون يحضروها. هذا الطلي دا يتقصب حتى ينجرد كل هذا طلي كامل. هذه اول مراحل النقانق. هنا راح يبلش الجرد. وهذا الجرد مالتها مستمر. حنبلش نقطع ونثرم. ها بلشنا نقطع. وهنا متابعينا بلشنا نثرم اللحم. كملنا الثرم، راح نخلي البهارات. هذه البابريكا وهذه بهاراتهم الخاصة. هذه تشكيلة بهارات، الكمون، هيل. هذا ملح، شوية خل النقانق، هذا زيت زيتون شوية. هذا دبس فليفله حار ودبس فليفله بارد. متابعين، هسه ثرم مرة ثانية بس ويا الثوم والبصل والطماطم. حلو، بلشت عندنا هذه النقانق، شوفوها. وخلصنا النقانق مثل ما تشوفوها من قصابة قصي الجبوري. هذه الكيلو مالتها ب 17,000 دينار. إذا تحبون تطلبون عنوانهم وأرقامهم موجودة.